التلاميذ الأعزاء، اليوم إن شاء الله غنديرو الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس 1 في الكور سويف ديال ترانسفورماسيون شيميك بيلون د الماتيير. هاد الكور مهم بزاف في الأعوام القادمة ديال السيزيام والباكالوريا، خصوصا هاد الطابلو دافونسمون. إذا على بركة الله نبداو الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس 1. Il que dit on considère la réaction de combustion entre l'étain C2H6 et le dioxygène O2. Il se forme du dioxyde de carbone CO2 et l'eau H2O. Alors نترجموا هادشي اللي قالوا لنا. اللي غادي نديروا واحد لا رياكسيون، واحد التفاعل ديال الكومبيسيون entre l'étain C2H6 و le dioxygène O2. في هاد الحاله هاد ليطان و الديوكسيجين اش كيمثلوا ليا؟ هما لي رياكتيف، هما المتفاعلات. اذا نجي نكتب هنايا بالزربه لي رياكتيف هما عندنا هنايا هو ليطان C2H6 et le dioxygène O2. صافي. Il se forme de dioxyde de carbone CO2. Il se forme يعني كيتكون، يعني ملي كيتكون يعني اش كنقصد بها هما لي برودوي. شكون هما لي برودوي عندنا هنايا؟ لي برودوي عندنا هو ديوكسيد الكربون CO2 اي لو شنو الصيغه ديالو؟ الفورميل ديالو H2O. صافي. لي رياكتيف باش ندير انا ترانسفورماسيون شيميك شنو خصني نكون عارفيني؟ خصني نكون عارفيني عليهم لا كونتيتي ديال الماتيير ديالو انسان. شنو قال لنا هنايا؟ اون في رياجي يعني غادي نفعل 5 مول دو ليتان، لان ليتان شنو عطينا عليه 5 مول، يعني هي لا كونتيتي ديال الماتيير. لا كونتيتي ديال الماتيير باش كرمزها ان انيسيال ديال بن ديال ليتان سي 2 اش عطاو لنا عندنا هنايا في لي دوني 5 مول. صافي. 5 مول ديال ليتان اي دو 14 مول دو ديوكسيد الكربون، و ان اي ديال ديوكسيد الكربون ديوكسيجين اش عطاونا؟ سمحوا لي الديوكسيجين عطاونا 14 مول. هذا هما لي طونين اللي عطاونا في ليكزيرسيس. شوف دابا شنو السؤال اللي اول سؤال عندنا هنايا. بروميير كيسيون قال لك اكري ليكواسيون ديال رياكسيون. ليكواسيون كتكون لياش دائما ليكواسيون كتكتب لنا لي رياكتيف شنو كيعطينا البرودوي. شنو هما لي رياكتيف عندنا في هذه العاده؟ عندنا هما ليتان C2H6 بلس ديوكسيجين شنو عطانا هنايا؟ CO2 لو برودوي بلس H2O. هاد الرياكسيون ديال الكومبوسيون معادلات الاحتراق. احتراق ليا هاد لي سبيس شيميك. كي داير هاد لي سبيس ليتان فهو سبيس شيميك اورغاني. علاش؟ لان لو فورميل ديالو بغيت كتحتوي ليه على لاطوم ديال الكربون والهيدروجين. كل ملي كيكون عندنا لو فورميل بغيت كتحتوي على لاطوم ديال الكربون والهيدروجين، شنو هو البروميير ايطاب؟ شنو كندير ليكيليبر ديال النومبر اتوم ديال الكربون. شوف معايا في لي رياكت شحال كاينه من اتوم ديال الكربون؟ 2. لو برودوي شحال عندنا 1، يعني باش تولي 2 هنا فاش نضرب فواحد الكوفيسيون 2. شوف معايا الدوزيام ايطاج كنوازن الهيدروجين شحال عندنا من لاطوم ديال الهيدروجين 6، وانا شحال عندي 2 باش تولي هنايا 3 نضرب في واحد الكوفيسيون 3. شنو بقى لها التروازيام ايطاج؟ كندير ليكيليبر ديال النومبر اتوم ديال الاكسجين. كيفاش كندير؟ الاكسجين كنمشي لي برودوي كنشوف شحال عندي من اتوم ديال الاكسجين. شنو عندي من الكوفيسيون 2 فوا 2 هي 4 هاي بلس شحال عندي هنايا 3. شحال كاينه من الاتوم ديال الاكسجين 1. 3 في 1 هي 1. 3 بلس 1 شحال تساوي 7. 7 ديفيزي بار 2 هي ما كنديرها دائما كنديفيزي بار 2. كنجي حدا هاد الاكسيد ديوكسيجين في لي رياكتيف كنكتب هنا 7 بار 2. ليكواسيون ما عمر كيكون فيها الكسر. باش نتخلص من هاد الكسر ليكواسيون كامله اش ندير؟ فواياج فوا 2، يعني نضرب كل ليكواسيون كامله فوا 2 وننشر هنايا. اش كتولي هنايا؟ اش غتبقى لي هنايا؟ 2 فوا 1 هي 1 هي 2 C2 A6 بلس 2 fois 7 14 14 C2 هي 7 ياش ديوكسيجين. شنو عطانا بلي برودوي؟ 2 في 2 4 CO2 بلس 2 في 3 6 H2O. هاد ليكواسيون ديجا وريتكم كيفاش ديروا ليكيليبر ديالها ونتحقق في الاخر. شوف معايا في لي رياكتيف شحال كاين من لاطوم ديال الكربون 4 في لي برودوي 4 في 1 هي 4. الهيدرو شحال عندنا هنايا 12 حتى هنايا 6 فوا 2 12. شنو بقى الاكسجين شحال عندنا 14 هنا وحتى هنا شحال كاينه 14. اسمع باش نجيب هاد التبرين كامل صحيح خصني اول حاجه ليكواسيون تكون صحيحه. ها ليكواسيون ديال رياكسيون. دوزيام اذا نجي نكتبها انا هنايا واحد ليكواسيون كنكتب غير ليكواسيون صحيحه صافي ما كنكتبش المراحل. ليكواسيون شحال عندنا ليكواسيون هنايا 2 C2 A6 بلس 7 O2. لي برودوي شنو عندنا هنايا 4 CO2
plus 6 H 12. هذه هي l'équation ديال الرياكسيون. دوزيام كيسيون دريسي لو طابلو دافونسمون، يعني نشأ الطابلو دافونسمون. قلنا الطابلو دافونسمون راه عند الجدول دائما كيكون بحال هكا. الخانه الاولى شنو كتكون فيه ليكواسيون؟ ليكواسيون هي هذه. شنو عندنا ليكواسيون؟ هي 2. ها هي 2. كنكتب ليكواسيون ديالنا سي 2، يعني ليكواسيون اللي كانت خاطئه راه حتى الطابلو خاطئ. 2 سي 2 ا 6 7 او 2. اش كندير هنا؟ 14 سي او 2 6 اش 12. اش كتكون هنا؟ واحد الخطا ايطا انيسيال. هاد الايطا انيسيال اش كندير فيها؟ لا كونتيتي ديال الماتير انيسيال ديال رياكتيف. لي رياكتيف شكون هو البروميي رياكتيف عندنا؟ هو ليطا. ليطا شنو؟ شوف معايا ليطا شحال هو لا كونتيتي ديال الماتير ديالو 5. غادي نجي نكتب هنايا في ليطا انيسيال في الخانه ديال ليطا شنو قلنا كنديرو هنا 5. عندنا هنا لاطوم ديال الاكسجين شحال كان هنا لا كونتيتي ديال الماتير ديال الاكسجين شحال عطاني 14. لي برودوي شحال قلنا ان كتكون لي كونتيتي ديال الماتير ديال البرودوي في ليطا انيسيال كتكون 0. او لافونسمون دائما شنو كنكتب هنايا؟ لافونسمون شنو كنكتب هنايا؟ هو 0. ايطا اونكور ولا شنو كيوقع لا كونتيتي ديال الماتير ديال الرياكتيف شنو كتوقع؟ كتنقص. ها هي 5 موان قلنا كنقص بواحد الكوفيسيون. شنو هي الكوفيسيون ديالنا عندنا هي 2. ها هي 2. الكوفيسيون شنو هي الكوفيسيون؟ 2 فواياج في اكس. ها هي 2 اكس صافي. شحال عندنا هنايا لا كونتيتي ديال الماتير؟ عندنا 14. ها هي 14 موان شحال هو الكوفيسيون ديالنا هنايا 7 اكس. واللي بغا يفهم هادشي مزيان رجع للكور. ها حنا شحال تولي هنايا عندنا 4 فواياج في اكس. ها هي شحال تولي هنايا 6 فوا اكس. ها صافي. ليطا فينال فيما نشوف اكس باش كنعوضها باكس. هنا شحال كنكتب هنايا اكس. واش كنكتبو دابا؟ اكس ماكس. ليطا فينال اكس كنعوض باكس. ها هي 5 موان 2 اكس باش نعوضها. ها هي اكس باش نعوضها اكس ماكس. 14 باش نعوضها. ها هي 14 غير شويه نشوف اكس باش نعوضها اكس ماكس 7 اكس ماكس. هاي 4 اكس ماكس 6 اكس ماكس. صافي. هذا هو الطابلو ساهل كندير فيه ليكواسيون لا كونتيتي د الماتير. هذا هو الطابلو ديالنا. تروازيام كيسيون ديتيرميني اكس ماكس. قلنا كيفاش كنديروا ديتيرميني اكس ماكس؟ في الاول اش غادي نفترض؟ غادي نفترض بان سي 2 ا 6 هو لي رياكتيف ليميتون. و تيش غادي نفترض او 2. ها هي قلنا نديرو اون سوبوز ياش سي 2 لي اش 6 لا رياكتيف ليميتون. شنو كتعني هذه سي 2 ا 6 هو لا رياكتيف ليميتون؟ ان لا كونتيتي ديال الماتير ديالو فينا شحال كتساوي 0. شحال هي لا كونتيتي ديال الماتير فينال ديال ليطان سي 2 ا 6؟ شحال هي 5 مود 2 اكس ماكس. ها هي 5 8 موان 2 اكس ماكس ايكال 0. شكون الفاريابل ديالي؟ هو القاعد اكس ماكس. شنو عندنا هنايا؟ الموان اش كتولي هنايا بلس كتبقى لي هنايا 5 ايكال 2 اكس ماكس. شكون هو الفاريابل ديالنا؟ هو اكس ماكس. نلقاياش هاد اكس ماكس. ها هو اش كتبقى لي هنايا 5 سيغ 2 و 5 سيغ 2 بشحال كتساوي 2.5. شنو هي اليونت ديالها؟ قلنا هذا مول. ونسمي هذا ياش اكس ماكس 1. صافي. عاوتاني شنو غادي ندير هنايا؟ امبوز ياش ديوكسيجين او 2. او 2 هو لا رياكتيف ليميتون. شنو غادي ندير هنا؟ ان لا كونتيتي ديال الماتير فينال ديال الديوكسيجين ايكال ياش 0. شحال هي لا كونتيتي ديال الماتير فينال؟ هي 14 موان 7 اكس ماكس. هاهي 14 هاهي موان 7 اكس ماكس
ايكال 0. شكون هو الفاريابل ديالي؟ هو اكس ماكس. اذا كان موان كيولي لي بلس، يبقى لي 14 ايكال 7 اكس ماكس. عرفتي نقلب انا على اكس ماكس كتولي هنا 14 سي 7 ايكال ياش اكس ماكس. الوغ اكس ماكس شحال تساوي هنايا؟ هي 2 ياش مول. هذا نسميه ياش اكس ماكس 2. قلنا اننا باش نلقاو اكس ماكس شنو كندير؟ كنكومباري ما بين اكس ماكس 1 و اكس ماكس 2. شنو كتلاحظ؟ اون اكس ماكس 2 مالو، ها هي اكس ماكس ماكس 2 انفيريور ياش اكس ماكس ياش. ديرنا في الدرس بان هاد الاكس ماكس لافونسمون ماكسيموم هو الصغير فيهم. اذا شكون هو الصغير؟ هو اكس ماكس 2. اكس ماكس 2 شحال عندنا هنايا؟ هو 2 فاغيل، هو 2 مول. شكون اللي عنده اكس ماكس ديالو كتساوي 2 مول؟ واش هو او 2 ولا سي 2 اسيس؟ هو او 2، لان الديوكسيجين هو اللي غيكتشف لي ميتو، يعني الديوكسيجين اي هادي حيدها اي او 2، يعني او 2 اي اللي غيكتشف لي ميتو. صافي نتفق معايا؟ بقى لا ديغنييغ كيسيون قالك فير لو بيلون. شنو كتعني دابا هاد او 2 هو اللي غيكتب لي ميطون؟ كتعني بان لا كونتيتي د الماتير ديالو فين راه هو دابا ملي لقينا دابا شكون هو؟ هذا هو اكس ماكس، لقينا 2. شكون اللي عنده 2؟ هو او 2، يعني ان هاد او 2 هو اللي غيكتب لي ميطون. شنو قلنا في الدرس؟ شنو كيعني اللي غيكتب لي ميطون؟ بان لا كونتيتي د الماتير ديالو فين كتساوي 0. صافي. شنو قال لك اخر كيستيون هنايا؟ دي فير البيلون د الماتير. هاد البيلون د الماتير دائما كنخلي واحد الخانه في الطابلو دافونسمون كنسميها البيلون د الماتير. وكنجي شنو كيعني البيلون د الماتير؟ اكس ماكس كتعوضها بقيمتها. شحال لقينا دابا هنا اكس ماكس لا فالور ديالها؟ شحال هي لا فالور ديالها؟ هي 2. غادي نجي نكتب هنايا اولا نكتب اكس ماكس نكتب 2. شوف حسب دابا انت شنو عندنا هنايا؟ اكس ماكس 5، ها هي 5. غنكتب هنايا 5، ها هي كتشوفها في 5 موان شنو عندي هنايا 2 فوا اكس ماكس. اكس ماكس شحال هي لا فالور ديالها؟ 2 فوا 2. هاي شحال عطينا هنايا؟ يعني نكتب هنايا 1. يعني شنو كتمثل لي دابا هاد هنايا؟ قلنا شنو هو لو بيت ديال هاد الطابلو دافونسمون؟ هو نلقى لا كونتيتي د الماتير فين هاد الغيكتيف لو برودوي. دابا هاد ليطان شحال كانت عنده لا كونتيتي د الماتير ديالو انسان 5، وفين شحال ولات عنده 1. دابا هنا شنو غندير هنايا؟ عندي هنايا لاحظوا معايا شحال خصها تخرج لي هنا لا كونتيتي د الماتير ديال او 2، شحال خصها ديال الاكسجين، شحال خصها تخرج 0 متاكد منها. ها هي 14 موان 7 فوا اكس مون شحال هي اكس ماكس 2. ها هي الا درنا شحال كتعطيني هنايا؟ إلا حسب شحال كيعطينا 0. ها هو ديوكسي سي او 2. شوف شحال هي سي او 2، شحال كانت لا كونتيتي د الماتير ديالو انسان 0. الفينا شحال ولات عنده 4 اكس ماكس. ها هي 4 فوا اكس ماكس، شحال هي اكس ماكس فوا 2. شحال تعطينا هنايا؟ ها هي 8. اش 12 شحال كانت عنده هنايا 0، وفينا شحال عنده 6 اكس ماكس 6 فوا 2 كتساوي هنايا 11. ها هي 11. يعني اننا لا سي لا كونت هاد ليطا كانت عنده لا كونتيتي د الماتير ديالو انيسيال 5، وفي الفينال شنو ولات 1. هاد او شحال كانت لا كونتيتي د الماتير ديالو انيسيال 14، شحال ولات هنا 0. وهاد سي او شحال كانت 0 ولات 8، و اش 2 كانت 0 ولات 11. كتلاحظ هنايا ان لا كونتيتي د الماتير ديال اللي غيكتب كتنقص، ولكن ديال لو برودوي شنو كدير؟ اوغمونطي. صافي. وهذا هي طابلو دافونسمون ديالنا، وهذا هو الاكزرسيس ديالنا.